هو الليث حكما بالتفرد وحكيما بالأصابة، لا يسفك التاريخ ولا يضمحل المجد. قوموا للمهابة فالأولوية بشبابها تزهو. قيل سيعيش بالماضي، وقالوا أنه سيعيش في لون رمادي، وكأنهم لم يذوقوا مرارة بياض أفعاله حينما احتلى بغمضة السواد أعفاق الضياء. جول! جول أول للشباب! أنا الشباب! أنا الليل! أنا الشباب! أنا الليل! عد، فالإرث لا زال ينادي، والمكان مركز الشيء. أعجب من قلم قد انتقد، وأعتز بليث قد وثب وممتن لشيخ قد علم الكرة أبجديتها، أصلها وأصولها. الأول علم الشباب، ومن انتظر سقوطه فليحلم بأحلامه السعيدة التي سيستعيد بها من ليث، وتصبحون على خير وشباب.